Bonjour mes élèves. Aujourd'hui, on va expliquer unité 2 leçon 3. Dire d'où on vient, بنقول احنا جايين منين. Et annoncer des projets. تعلن عن projects او مشاريع هتعملها في الويك اند او في الاجازه اللي جايه. هنا كانت مجموعه اصدقاء بيتكلموا مع بعض واخدوا ديسيجن معين، قرار اللي هم يقضوا البروجكتس او الاجازه القادمه بتاعتهم في البارك اتراكسيون. كلمه بارك اتراكسيون معناها الملاهي زي دريم بارك. اوكي؟ فهي اسمها كلمه بروجي. لما تشوفوا كلمه بروجي ديت معناها لازم يكون الفيرب في الفيتور بروش. هنقول دلوقتي الفيتور بروش ده عباره عن ايه؟ اللي هو المستقبل القريب. نكتب مع بعض الكلمات بسرعه. اول كلمه ان بارك اتراكسيون معناها ملاهي. 2 لو توبوغان زحليقه اللي جوه الملاهي. 3 لو باتو بيرات مركب القراصنه. 4 لو ترين دي مين قطر الرعب او قطر المناجم. 5 لا ميزون اونتي بيت الرعب. تحفظ لك على الاقل 2 او 3 جو من دول عشان في الايميل بيقول لك ايه هي الحاجه اللي بتحبها، الجو اللي بتحبها وايه هي الجو اللي انت بتكرهها، فتحفظ لك لعبتين 3 من دول. نيمورو 6 نشوف سوري معناها الخفاش، ده اللي موجود جوه لا ميزون اونتي علشان يعني حته الرعب فير بير. طبعا لما تخش جوه الميزون اونتي بتشعر بالخوف، فاكسبريسيون بتاع افوار بير معناها يشعر بالخوف. فيرب سو بروميني يتنزه. 9 فيرب ديسكوتي ديسكاس يتناقشوا، كانوا بيتناقشوا في البروجي اللي هيعملوه في الاجازه. زي ما قلت لكم اخدوا البروجي بتاعهم اللي هيعملوه ان هم يروحوا بارك داتراكسيون هي الملاهي. فيرب فينير ياتي تو كم. بروجي معناه مشروع، ان بروجي. ان ماجازان محل. ان شاتو قصر بالاس. اون ستاسيون ايمج. لا موني عمله. لما يسالك عن العمله بتاعت مصر لا موني دو ليجيبت هتقول له لا ليفر ايجيبسيان. نفس السبيلنج بتاعت كلمه ليفر بتاعت الكتاب بس هتبقى في منها لا ليفر ايجيبسيان. ماجازين مجله. لا فوتو صوره تتسال فيها ماسكولين في منها كلمه فوتو، خد بالك كلمه فوتو في منها. انسامبل توجذر مع بعض. فيرب ساميزي انجوي يستمتع. فيرب انونسي قلنا في العنوان انونس يعلن. فيرب ديسكوتي ديسكاس يتناقش. وفيرب سو بروميني يتنزه. Verbe venir, conjugaison بتاعته خدناها. venir, je viens, tu viens, il vient. nous venons, vous venez, ils viennent. وشرحنا الحته دي قبل كده ان verbe venir بيجي بعديه دو او دو او de la او de l'apostrophe او دي اس. دو مع اماكن او بلاس الماسكولين singulier. exemple, il vient du parc, du lycée, du café, etc. de la avec les places féminines singulier. par exemple, il vient de la gare de la poste. de l'apostrophe avec le voyelle. par exemple de l'école ou de l'opéra, et finalement des avec le pluriel viennent des pyramides et des magasins. On a expliqué auparavant avec les villes du et ou avec les pays masculins, بلاد المذكر Sénégal, Brésil, etc. وثلاثة مدن 3 villes كار فيوم سينا. الدو مع البلاد اللي بتبدا بفويال او اخرها او ومع الفيل المدن. الاي واكس او الدي avec les pluriels États-Unis, Pays-Bas وده شرحناه already في lesson 2. اخر حاجه واهم حاجه الفيتور بروش المستقبل القريب. اوكي؟ احنا قلنا لما اشوف كلمه بروجي احط الفيرب في الفيتور بروش. ايه المو كلي او الكي ووردز بتاعت الفيتور بروش؟ دون اللي معناها في خلال، كاتب زائد كور تو دوري. كور دوري معناها شورت تايم، يعني بقول لك دون 2 heures معناها في خلال ساعتين. سو سوار تو نايت هذا المساء. ابري افتر بعد افتر 10 minutes ابري 10 minutes هعمل حاجه معينه. حرف الحاء ده او سوف هو ده اسمه الفيتور بروش. بيتعمل ازاي؟ هو فيرب عليه بيتصرف في البريزون، كونجوجي في البريزون من عندك، بتجيب لازم فيرب عليه ده كومن مشترك في كل الفيربات وتحط جوه الفيرب بتاع الجمله نفسها في الانفينيتيف. بار اكزومبل جو في فير il va partir، يبقى جو في فير دوت هو الفيتور بروش بتاع فيرب فير، ويل فا بارتير فيتور بروش بتاع فيرب بارتير. بالنسبه للفيرب برونومينو افعال ذو ضميرين، السو مع الجو قلنا بتبقى مو، والتيو بتبقى تو مثلا، والنو بتبقى نو، ويافيك اس تبقى سو خلاص، والفو تبقى فو، بس الفيرب برضه اخر او ار. او جو في مو بروميني، ما قلتش جو في سو بروميني، لا لازم تاخد المو. ما قلتش تو فا سو كوشي، قلت تو فا تو كوشي. واخر حاجه على فورم نيجاتيف، دايما النيجاسيون بتحط حوالين فيرب عليه. جو ne vais pas jouer، جو ne vais pas me promener، il ne va pas se coucher. يبقى دوت الفيتور بروش. واول 3 كلمات قلناهم خالص، اللي هم كلمه دون سو سوار ابري، وبرده كلمه دومان انتوا عارفينها من زمان اللي معناها تومورا وغدا، بيدل على الفيتور بروش. دي كده لسون 3 كلها. ميرسي، اورفوار.